واحد السؤال جا بزاف لل support اليوم في Dropify، نجاوب عليه بدغيا ان شاء الله في story. البيكسل حنايا في Dropify كاين جوج الانواع. بغيتي دير pixel store، يعني en général كديرو في settings، كتدخل settings، كدير manage your pixel، كتكري multi pixel. بغيتي دير سبعة د البيكسلات ديال فيسبوك ولا سناب ولا تيك توك، دير اللي بغيتي. ما كتحطش الكود كامل ديال بيكسل، كتهز غير ال ID. نفس الشيء في سناب، نفس الشيء في بيكسل. فيديو ديال هاد ديال بيكسل ديال store راه دايرو في يوتيوب، راه كاين في يوتيوب، كاين في Dropify channel في يوتيوب. دير Dropify، دخل ولا غنحط le lien هنايا، غادي نشرح لك كيفاش. دابا كاين plan اخر في Dropify، في ال funnel نيت، بغيتي دير بيكسل خاص لهداك ال funnel، غنوريكم في l'écran حيت باقي ما درتش فيديو ديالو. دابا نجي نشوفوا ال funnel. donc نتايا دابا دخلتي لل funnel ديالك، غتمشي ل sales page setup، هنايا غدير active باش في هذا ال funnel. دابا كتقول لينا في هذا ال funnel بغيتش يطلع البيكسل ديال store، بغيت ندير pixel spécial. غادي تلقى هنايا pixels، تقدر دير Google tracking غير لهذا ال funnel، تقدر دير Snap pixel ID، Facebook tracking. وكما قلت لكم غير ال ID كيكون غير واحد الرقم كتهزو كتاخدو من ال manager ديالك كما شرحت في الفيديو اللي قبل، وكتحطوه هنايا. هنا كدير غير سميه باش كتعقل عليه. كتجي كتحط ال Facebook pixel ID، بغيتي تزيد واحد اخر تزيد واحد اخر تزيد واحد اخر وهي غادا، ودير save changes هنايا وساليتي. فهمتيني؟ بحال هكا كدير ال pixels كاملين: تيك توك، فيسبوك، سناب شات، Google tracking IDs. هادشي اللي كاين.